السلام عليكم، تحياتي لكم وكنتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم. الفيديو ديالي دي اليوم على ال réaction، على الاوأوة، على الخنزه د النساء، على الشيطه د النساء، على الكلبة د النساء، على المنتوله د النساء، على الشيطه ديال طنجه. وحاشا وتقولي طنجاويه، انتيا الشياطه ديال طنجاويه، انتيا خصك يجمعوك بحالك بحال ديك ام ادم، حيت انتيا عملتي التبهديله والضحك في النساء ديال طنجاوه. ابت الجواد لاصقه في الراجل، الراجل ما كيعرفكش من شجرة انت مبيته. ياك ما كيعجبكش المحتوى ديالو، علاش كتفرجي له من ا تال زيت، من ا تال زيت، مغرومه فيه حتى لزداكاداك؟ سيري تفرجي في البقبوقه ديالك، كتعطيك المحتوى اللي يعجبك، فهمتيني؟ المحتوى ديال البقبوقه كتعجن لك الخبز وتعمل لك السردين الخانز، مشي تفرجي فيه. هو غيبقى يبين لك ولادو موسخين حفيانين هوا، وانتيا عاد تبعية من ا تال الزيت. بعدا عاطئ التأولي، عاطئ التأولي، كتأولي ياك، كتاكلي بيه، كتنعسي بيه وتفيقي بيه. واش هذاك الكلب اللي كينعس قدامك دابا خايله، شكون اللي كيزول الاخر؟ واش انت ليه ولا هو ليك؟ خصنا نعرفوا ديك الكلب اللي كينعس فوق الكامه ديال اللي مجوجه بخوسي، بالشرفه ديالك اللي مجوجه بخوسي، الام اللي مجوجه بخوسي سامحه لك بيت النعاس منعسه فيه الكلب وكيكون يصور فيك. خصنا نعرفوا شكون اللي كيزول الاخر. عي قولي لي، حيت انت اللي كتدخلي عليه ميمي. ايوا اليوم هو عمل لك يتكسل وقال لك شوفي كيفاش كنفيق غزال من النعاس. يلا دابا نشوفك شحال تقولي. سعر يمك، سعرك دابا، راه انت بايله تحت منك، مش تيطلق ديك اليدين قال لك شو شحال مزيون انا كنفيق من النعاس. يلا عاوتاني خرجي. علاش تعمل هيداك؟ انت ما تفيقش مزيون، انت كتفيق خايب، علاش تعمل هيداك؟ ها هو ركب لك فوق البيسكليطه، عاود شوفيه كيفاش جا. ايوا ولادو عيبقاو يمشيو بالحفا، عيبقاو موسخين، وعيبقاو يبينوهم لك والطرطقي وموتي بالفقصه، عمرهم ما يعملوا لك فيهم الملحه، فهمتيني؟ سيري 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 تشوفي شي شغل راسك، راه انت تبهدلتي، راه بهدلتي بالصورة ديال المراة، بهدلتي بالصورة ديال المراة، فهمتيني؟ هذا انتقاد هذا. علاش تنعس حدا مراتك؟ علاش تنعس حدا ولادك؟ علاش تعمل هيدا؟ علاش تكسل هيدا؟ علاش تفيق هيدا؟ علاش تلبس هيدا؟ واش هذا انتقاد؟ الكلبة ال réaction الكلبة بركه، راه انت جهلتي، راه انت عملتي الضحك في راسك. مشي جري الكلب اللي عندك وعملي له فحال سيدك عالي، حيت نتيا مغرومه حتى لزداكاداك. ما عطيتي شي دقيقة، دقيقة ما عطيتيهاش للبقبوقه، حيت ما تستاهلش وما تساويش ديك الدقيقة، حيت ما عندها ما توريك، حيت الشهر وهي توريكم في البينتوره ديال الدار. دابا من الشهر وانتم تاكلوا الخبز والسردين مقليه، السردين مقلية في الزيت المحروقه، عاودت تعطيكم عليها شهر. اليوم انا عجنتكم الخبز، غدا انا عجنتكم بغرير، بعدو انا عجنتكم الرغايف يا اسطى، حيت ما تستاهلش، ما عندهاش محتوى. اما لالاك وصال وسيدك علي عيفيقوا في الصباح يتكسل على يماك، يعطيك باش تخدمي، عيتكسل عليك. اليوم هو تكسل عليك، عيطيك باش تخدمي. عيوري ولادو بالحفا، يعطيك باش تخدمي. عيوري ولادو موسخين، عيطيك باش تخدمي. ياك كتاكلي موراه، ياك هي الكلبة كتاكلي موراه، يا اللي مجوجه بكلب وكيصورها وتقول هي والده معاه في الخيال. فين هما الولاد ديالو اللي والده معاه في الخيال؟ ال réaction الكلبة، ال réaction الشيطه د النساء، الاو اوا. ايوا قال لك لا يعرج ولا يعور الا من البلاء المسلط، بلا البلاء المسلط. ربي ناقص لك حرف وانت تأيلي او تأيئي تأيلي تأيئي، عمرك ما توصلي لالاك فقصك عندك دايما في القمه وتهضري عليه اليوم وغدا. شتي تغسل غير رجليها وتعطيك تهضري عليهم، غتبزق البزقه وتهضري عليها، حاشاكم غتحزق الحزقه وغتهضري عليها هي وعلي، حيت هذاك مستواك تتبعيهم من ا لزيت، وملي تسالي منهم من ا لزيت دوري لالاك العقراشيه، العقراشيه ما تهضريش عليا، العقراشيه ما تهضريش. دابا كتحسي راسك راه انت مهمة في هذا المجتمع، وانت عي كلبه موسخه، اي وحده مغرومه في واحد سميتو علي الازرق، علي اللي كيعيش في بني احمد وعايش حسن منك. كيفيق علاش فقتي؟ انعس علاش نعستي؟ جلس علاش جلستي؟ كليتي علاش كليتي؟ ايوا شتي الزعطه وما دير، الحب وما يدير. هذا دابا انتقاد جاي يجيك، دابا هادي انتقاد كيجيك، انتقاد كيجيك. سيري انت قضي البقبوقه ديالك، راه تعمل لك السردين الخنزه وتوري لك الروتين ديالها اللوراني، كيزومي عليها الرجل يعاود، فهمتيني؟ باش تطلع، والساعة ما كتطلع والو. سيري سيري الخنزه، سيري سيري يا خنزه نساء، راه انت طلقتي الريحة، راه انت خنزتي، راه انت كرهتي المراة الطنجاويه فيك. طنجاوه كرهوا الاصل ديالهم في السبه ديالك. وحده مغرومه تلزق هذاك في راجل مجوج عنده ولادو، وهي تابعاه في الولاد، ما يديهاش فيك. واخا تعري راسك، عري راسك، نتفتي راسك ووقفتي رجلك في البحر، الراجل وقف لك الرجل ديالك في البحر وما جتي تمام، ما يديهاش فيك. ولادو عيمشيو حفيانين، عاجبوهم، عجبهم الاب والام، عجبها ولادها هيداك، وانتي اش من حرق فيك؟ هيديوها فيك انتي الخنزه المغرومه. عيمشيو بالحفا، عيمشيو موسخين، عيطيحوا السروال، حيت الا ما عملوش هكا باش عتهضري؟ باش الفيديو عتعمليه؟ باش عتدخلي لديك بوكتاف ما ياكل؟ باش عتدخلي لديك بوكتاف، ديك الكلب، ديك بوبي ديالك ما ياكل؟ حيت الا ما هبطش لولادو السروال ويوسخ ولادو ويمشي ولادو بالحفا وياكلوا ولا ما ياكلوش، ينعسوا ولا ما ينعسوش، يفيقوا ولا ما يفيقوش، باش عاد تاكلي انت؟ يلا شمن فيديو عتعملي دابا انت؟ حنا كنطلبوا منك عينك كتدخلي لبيت النعاس ديال الشرفة مع ديك بوركابي، شكون اللي كيعري الاخر؟ يلا ورينا شكون اللي كيعري هذاك. واش انت اللي كتعطيه ياكل ولا هو؟ خصنا غير نعرفوا، حيت انت ملي تدخلي لبيت النعاس خصنا نعرفوا ديك الحلوف اش يعمل معاك، حيت ناقصك حنان، ناقصك حب، ما عندك حنان، ما عندك حب، ما عندك حياة، ما عندك عيشة، وتابعة لالك الجدر ديال فخدك ما توصليلاش قد بنتك. لو كنتي ولدتي حك ربي قطعهم لك، حيد لك حرف، قطع لك الاولاد، مخليك معذبة وكتخدم، وربي عطاك حلوف كتخدمي عليه، كتاكلي في الاعراض عباد الله باش تعطيه ما ياكل. زولتي لي يماك البيت، صيفطتيها عند خوسي على الشرف ديالها باش تسكني لها البغال في الدار ديالها، فهمتيني؟ اما لا ما عملشي هكا باش عاد تاكلي انت يا الحبيبة ديالي؟ باش عاد تاكلي يا الاو يا الخمجه ديال طنجاوه، يا الخمجه؟ شتي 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 بحالك كاينه ديك ام ادم، كاينه بزاف بحالكم مسلقطين مسلقطين مسلقطين، تبارك الله عليكم مسلقطين. درتي الضحك في طنجاوه، عار وعيب تقولي انت طنجاويه، حاشا. اما طنجاوه الحرار ما كيجيبوا عار، ما كيتبعوا رجال د النساء، ما كيحضيو الرجال د النساء واش ناعسين ولا فايقين، ما كيحضيو الرجال د النساء عاملين السروال ولا خارجين عريانين. ايوا شي نهار عيتعرى عليك عالي باش تهضري عليه، حيت علي اليوم هو طلق يدو هايدا عمل الدرعان ديالو، قال لك اي هاي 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 انا كنوض غزال ملي كنكون ناعس. الحلوف ديالك كيفاش كينوض؟ كينوض تخافي منه انت، هو كيخاف منك وانت كتخافي منه، سبحان الله العظيم. الحلوف والهيشه ناعسين، كنخايلكم، كنخايل الحلوف والهيشه ملي كيكونوا ناعسين في ديك الكامه كي كينوضوا مع ديك العينين عندك خمجين، ودايرك بحال الهيشه وهو داير بحال الحلوف، تبارك الله. شوفي شوفي الزين، ها هو كيزيد يعطيك الزين، يا ويلي يا ويلي عنصيبك بولتي على حوايجك اليوم. مي ناضو تكسل عليك عنصيبك مرة، العقل ديالك عيخرج اليوم، العقل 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 العقل. وسمعوا الناس اليوم عيخرج العقل او اوا. اليوم علي تكسل وقال لك كينوض غزال، انتم عاد تشوفوا الاو اوا كيفاش عتخرج السعره. ايوا خرج خرج، ايوا عطاك بس سعرك اليوم، شي وعطاك ميمي، كيقول كتبقاي فيه، كيعطيك ميمي مرة مرة، كيرمي لك العظيم. يلا تبعي تبعي، هو وليداتو ومراتو، عمرها يماك ما توصلي ديك النهار، عتبقاي غوريلا، عتبقاي ال réaction، عتبقاي كلبه مجوجه بهيش. ملي كتدخلوا لبيت النعاس، غادي نكمل الفيديو، خصني غير ملي كتدخلوا لبيت النعاس شكون اللي كيزول الاخر؟ واش تي ليه ولا هو ليك؟ الهيشه والهيش. تحياتي لكم وكنتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم.